اسمع يا بوراس، السمع ديال اللفعه. رجال وبنات دايرين حاله باغيين يشوفوا هذا الفيديو ديال هاد المحجبه ويشوفوها شنو دارت، ولا الفضيحة ديال هاد اللحية، ولا الفضيحة ديال هاد خونا، ولا الفضيحة ديال هاد خوتي. كتلقى الواحد كيجي عندك يقول لك اواه ما شفتيش الفيديو ديال فلانه شنو دارت، ولا المحجبه والفعايل ديالها اللي كدير، ولا داك اللحية وشنو دار، وتمشي حتى تقلب عليه باش تتفرج فيه، وحتى تتفرج وتشبع فراجه عاد تخدمها. لا حول ولا قوة الا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. زعما راك مؤمن وتمشي عاوتاني تعاود لواحد اخر ودير الترويج والدعايه، زعما ما عاجبك حال. وهكذا هذا الفيديو كيزيد عامة كينتشر بزاف، والمصيبة كينشروا غير الناس اللي كيدعيو زعما راه ما عاجبهم حال، ودوك حراس الفضيلة بطريقة غير مباشره. اي مشاهده، اي clic، اي تعليق كيزيد يطول في عمر هاد الظاهرة وهاد الفضيح، وكيزيد ينشر هاد الفيديو، وكيزيد من حجم هاد الفضيح. راه باش تقتل الفضيحة وتحبسها من الانتشار خاص ملي توصل عندك ادفنها، ما تناقشها، ما تعلق عليها، ما تعاودها لشي حد، ما تبارطاجيها، اتموت عندك. وباش تفرج في الكمال حتى الاخر اشوف الفيديو في القناه.